يلا بالتاكسي او بالتاكسي تبريد، وانا على امريكا اليوم. يا تاكسي يا تبريد، اليوم ماكو احد، كلها فقريات. يقول يا الله رزق بيد الله، صلى على النبي. والنعم بالله. هلا هلا هلا، حياك الله. كل الهلا كل الهلا. عندي معاملة والساعة 7، لازم انا ب8 اصل هناك. يمك شنو؟ كورله. يلا تبريد كفخه واحدة انا ذابح. يا اخي انا مالي حتى بالتبريد مالي، انا بدي اوصل هسه هناك على المعاملة مالتي. 5 دقائق انا ذابك هناك والله العظيم. بس اصعد اصعد. كفخه واحدة كفخه واحدة. خالي لا كفخه ولا شيء، كذاب كل ساعة توقف في الطريق والله ويحمى عنده هواي. تعال خالي والله تعال تعال 5 دقائق ما بس اذا ما رجعت لي انا معتك. توكل بالله روح. اصعد خالي اصعد. يلا روح عم روح. رزق على الله على الله روح توكل. شوف ايش راح يسوي بيك. لا يلا بالتاكسي بالتاكسي بالتاكسي. ظل هنا انا اصيح تاكسي. ما شغلنا تبريد ولا خالي. وهذا تبريد خالي. الف رحمه على حتى على 3. الف رحمه على والديك. وشو وقف يا جماعة ثور البين من جعلك ان شاء الله ما تحشك. شو وقت انا اكمل المعاملة مالتي؟ خالي ما اطول عليك، بس اجيب لي 5 لترات بنزين للمولد واجيك. يا الله يا الله. جبت البنزينات؟ اي خالي جبت. يا وين مو ما ضل وقت على المعاملة مالتي، بس فضني يلا على السريع. دقائق خالي دقائق. وشو وقفت يا ويل؟ وشو وقفت الكائنات؟ ايش وقت اصل انا على المعاملة؟ خالي بس تظن دقائق، بس اجيب الظرف على مود اوديه لبغداد، هم ادبك واروح لبغداد. يا الله. وشو وقفت مع ثور البيت؟ خالي بس اكل لي لفه والله جوعان من صباحيات الله ما ماكل. ما الله يعرضك بعمرك قاعد ايش وقت اكمل المعاملة مالتي؟ خالي ما طول دقائق، ايش بيك؟ لا اله الا الله. دقائق دقائق بس على كيفك خالي، قول يا الله. اي خالي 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 الف عافية النومة. وصلنا خالي وصلنا. بس يا الساعة 3 العصر. ما الله يهجم كوخك. طالع من 6 ولا طبت الجراج الساعة 7 وقلت 8 انا اوصل هناك على المعاملة. قلت لك. وبالتالي انا معاملة كملتها ولا انا نمت ببيتي. ايش كنت تسوي يا ولد الطريق كله؟ ايش كنت تسوي؟ انا والله لملمت هالغراض. لملمت الغراض وعلى حظي. خالي بعد شو اسوي؟ على حظي على حظي. ماشي خالي ممنون. وين ممنون خالي؟ والكروه والفلوس. دور كروه؟ لا شلون خالي؟ انزل لي اعطيك الكروه. يلا خالي نازل انزل لي. يا الله. دور كروه. خلص الطريق كله عليه. دور كروه. ايش قد كروتك يا ولد؟ خالي ورق لي ورق لي. ايش قد كروتك؟ والله هي ايش قد؟ 15000. 15؟ اي. لا 20000 راح اعطيك. يلا اعطينا 20 بعد احسن. اي والله. معاملة وما نحتاجها بعد. ليش خالي؟ ليش؟ ما وصلك باكر. هي كان بيها مجال بس اليوم وراحت ما صارت. الله يعوضك الله يعوضك. الله يعوضنا طبعا. اي والله خالي شنو؟ يعني خلصت الطريق كله بنزين بسواق شنو ذكرني ونسيت. لفة فلافل. لفة فلافل، ضرب، صخام بعينك، طالع من 7 ولك، وصل الساعة 3، شنو هاي؟ الله لا يوفقك، الله لا يوفقك ان شاء الله. اخذ سيارتك وشو اللي بالله يلا. اخذ سيارتك تدور من عندي فلوس، يا وجه السيبندي المنحطه بلا اخلاق. انا مو صوتك اللي يوصلك. بس مو صوتي، ما تبطلون هاي سوالفكم، ابد ما تبطلونها ولا هاي سوالف التاكسي. ياخذ له واحد. ياخذ له واحد يشلع قلبه الطريق كله، بس اجيب غرض من هنا، بس اجيب غرض من هنا، ويخلص الطريق كله ياخذ مشترياته بالتاكسي ما تصير الا ويا بالكروه.